السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله معايا فكرة جديدة لعمل شال بشكل جديد. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرة الشال اللي معانا النهاردة مميز جدا، سهل وبسيط. حتى كمان في ميزة جميلة جدا ان احنا بنشغل الاطار الاخير من الشال من ضمن السطور اللي احنا بنشتغل فيها مع بعض. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين بإبرة رقم 3.5 ملم. عاوزة اقول لكم على حاجة، نقدر نستخدم خيوط سادة، نقدر نستخدم خيوط شنجا بيكون في منتهى الجمال لو استخدمتي خيوط ملونة. تقدري تغيري الخيوط على حسب الالوان المتوفرة عندك، على اساس انك في كل مجموعة من السطور بتغيري اللون. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده واقفل عقدة البداية. في البداية هبتدي ارتفع سلسلتين بس يا بنات، او بتكوني دائرة سحرية بتشتغلي فيها. بسم الله، بيكون عندي على الابرة حلقة بلف خيط واخرج منها، 1 2، وهرتفع كمان سلسلة على اساس السلسلتين بس يكونوا معايا ارتفاع، والسلسلة رقم 3 هي اللي ابتدي اشتغل فيها. هبتدي اشتغل في السلسلة رقم 3، يعني بسيب 1 2، وفي رقم 3 بدخل اشتغل عمود بلفة عمود بلفة عمود ب2 لفة. طيب ازاي بشتغل العمود بلفة واحدة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، اصبح معايا حلقتين. هروح لاول سلسلة في الحلقة الخلفية، بدخل اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط معايا زي ما احنا شايفين، بعد ما سحبت وخرجت بقى معايا 1 2 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا معايا 2، هلف الخيط واخرج منهم. كمان عمود بلفة واحدة، وفي النهاية بشتغل عمود ب2 لفة. ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2. جاي من اسم العمود انك تلف الخيط على الابرة مرتين، اصبح معايا الحلقة الاساسية واللفتين يبقوا 3. بدخل في نفس الفراغ، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 4 حلقات. بلف الخيط واخرج من 2 بقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2 بقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. الشال اللي معانا النهارده يا بنات بيكون جزء منه اللي هو بداية الشال بتكون هي السطر ده، الجزء الصغير دوت. اما الجزء الاخير بعد ما بوصل طبعا لنهاية الشال، وبيكون حوالي 58 سنتي او 60 سنتي، لو حابة تكمليهم 60 مفيش مشكلة. بيكون هو طبعا بفضل اشتغل كده لغاية ما الجزء دوت لما اجي اقيسه بالعرض كده يكون معايا 58 او 60 سنتي، على حسب طبعا نوع الخيط اللي معاكي وشدة ايديكي للخيط. طيب ارتفاع الشال 160 سنتي علشان برضك نكون عارفين. في المرحلة اللي جاية هبتدي ارتفع سلسلتين، بسم الله 1 2، وهلف الشغل الناحية التانية، وفي اول فراغ هو هبتدي اشتغل كمان 2 عمود بلف في نفس الفراغ. 1 2. بعد ما اشتغلت 2 عمود بلف في اول فراغ، هيقابلني ايه يا بنات؟ هيقابلني العمود التاني والتالت. هعمل فيهم ايه؟ هشتغلهم هما الاتنين كأني بشتغل غرزة كلاستر. يعني ايه كأني بشتغل غرزة كلاستر؟ يعني هيكون معايا الابرة على الحلقة على الابرة، هلف الخيط، هدخل في العمود اللي تحت اللي هو رقم 2، هسحب الخيط وهخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واسيب الاخيرة على الابرة. هرجع الف الخيط وادخل في الغرزة الاخيرة. هتحسوا ان الكيرف بتاعها مايل كده شوية، بس هي ايه، موجود حرف الفيلي. هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، وكده معايا الحلقه الاخيره. كده بقى معايا الحلقه بتاعه العمود ده والحلقه بتاعه العمود ده والحلقه الاساسيه، هلف الخيط واخرج منهم هما التلاته. في المرحله دي هبتدي اشتغل 5 سلسله. بسم الله 1 2 3 4 5. وعلى ال5 سلسله دول طبعا بنبتدي نأسس الكورنيش او الاطار الاخير للشال. بلف شغل الناحيه التانية، وبعد ما اشتغلت 5 سلسله هاخد بقى العمود اللي هو الاول ده مع العمود اللي بعده مع بعض زي ما عملت في اخر 2 تحت كده. 1 واخلي حلقته 2، وخلي حلقته كده معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما جمعت عمودين مع بعض، هلاقي عندي العمود الاخير دوت اخر واحد، ببتدي اشتغل فيه 2 عمود بلفة واحدة وعمود بلفة ب2 لفة. كده عمود بلفة، عمود بلفة في نفس الفراغ، عمود ب2 لفة في نفس الفراغ بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ال5 سلاسل دول هنبتدي طبعا نشتغل عليهم. طيب برتفع كام سلسلة؟ برتفع 1 2،
هلف شغل الناحية التانية. فوق اول فراغ ببتدي اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1 2. الفراغ اللي بعده بشتغل فيه عمود واحد بس فوقيه. هيقابلني بقى اخر عمودين كده، 1 2، بشغلهم الاتنين مع بعض كأني بشتغل غرزة كلاستر. بشغل كل عمود لغاية نصه واخلي الحلقة بتاعته على الابرة. في النهاية بيكون معايا 3 حلقات بلف خيط واخرج منهم هما ال3، 1 2 3، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده هروح لل5 سلاسل دول. هبتدي بقى اكون مجموعة من الاعمدة. هبتدي اشتغل داخل المكان دوت 7 غرزة عمود بلفة، ما بين كل عمود وعمود في سلسلة مسافة. وانا رايحة اشتغل ما مش هاخد سلاسل، هروح على طول تحت ال5 سلاسل اشتغل عمود كده. 1 سلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7. بعد رقم 7 مش هاخد سلسلة يا بنات. هروح فين بقى دلوقتي يا بنات؟ شايفين انا المكان عندي المفروض ان هو واقف فين؟ هعدي طبعا السطر رقم 2، واول فراغ عندي هنا اللي هو طبعا قمة السطر رقم 1 اهو. يعني انا السطر رقم 2 ده انا ماليش علاقة بيه. السطر رقم 1 دوت اول فراغ عندي فيه. هدخل واسحب الخيط من تحته ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. يبقى بالشكل دوت كده اشتغلت المكان ده. الخيط طبعا بتاع البداية دوت في النهاية ببتدي ادخله تحت الخيوط عشان ما يبانش معايا. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه ببتدي ارتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. هلف شغل الناحية التانية. هروح فين بقى يا بنات دلوقتي؟ شايفين اول سلسلة احنا عندي هنا السلاسل 1 2 3 4 5 6 سلسلة زي ما احنا شايفين. هروح لأول سلسلة عندي وأشغل غرزة حشو. 1 2 3 4، فوق السلسلة غرزة حشو. 1 2 3 4 والسلسلة فوقيها حشو. 1 2 3 4 والسلسلة فوقيها حشو. كده عندي 1 2 3 4، 1 2 3 4 والسلسلة عندي هنا فيها حشو. انا عندي كده تمام. عندي فراغ 2 3 4 5. الفراغ اللي جاي ده هيكون رقم 6. 1 2 3 4 وفوق السلسلة الأخيرة بشغل غرزة حشو. بعد ما شغلنا غرز الحشو زي ما احنا شايفين، المفروض بقى ان احنا بنبتدي نرتفع 2 سلسلة. بصوا احنا كده دي الجزئية دي خلاص خلصناها مع الجزء من الشال دوت يا بنات. علشان كده قلت لكم انها فكرة مميزة جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. سلسلتين وهبتدي اشتغل العمود ده اللي هو السابع من العدد اللي معايا مع العمود اللي كان بيضم 2 عمود مع بعض. هشتغلهم الاتنين مع بعض. هلف الخيط وهدخل فوق العمود السابع، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2 واخلي الحلقة الاخيرة. هلف الخيط وادخل فوق بقى العمود اللي كان بيجمع الاتنين مع بعض واشتغله لغاية نصه واخلي الحلقة الاخيرة زي ما احنا شايفينها. معانا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض زي ما احنا شايفين. بعد كده عمود عمود، والفراغ الاخير بشتغل فيه 2 عمود بلفة واحدة وعمود ب2 لفة. 1 2 وعمود ب2 لفة زي ما احنا ايه شايفين. يبتدي بقى الشال ده هنا زي ما احنا شايفين. بصوا كأني اعتبروه رقم 7. يبتدي الشال يطول معايا وفي نفس الوقت ايه مع كل كام سطر بنبتدي نعمل جزء من الكورنيش اللي هو بيكون على حافة الشال. تاني برجع اكرر
برتفع سلسلتين. وعاوزه اقول لكم على حاجه، في ارتفاعي دايما في جهه اليمين وجهه اليسار هي برتفع سلسلتين يا بنات عشان ما تلخبطوش روحكم. 1 2 سلسله والف شغلي الناحيه التانية. اول فراغ هو اللي انا ارتفعت من عنده السلاسل بشتغل فيه 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2. ارجع اشتغل على الثلاث فراغات اللي جايين 3 عمود بلفه واحده كده. 1 واللي بعده 1 يبقى 2 واللي بعده 1 يبقى 3. يتبقى لي هنا ايه يا بنات؟ اتبقى لي عندي 1 2 عمود هاخدهم مع بعض. 3 حلقات مع الابره بنلف خيط ونخرج منهم هما ال3 مع بعض زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى المرحله اللي جايه. بصوا هو نفس الشغل اللي بنشتغله هو خلاص مكرر. المرحله اللي جايه السطر اللي جاي ببتدي ارتفع 5 سلسله والف شغلي الناحيه التانية فوق اول عمود بعد ال5 سلسله وتاني عمود بسحبهم الاتنين مع بعض. 1 كمان التاني 2 نسحب ال3 حلقات من على الابره كده. خلاص انا عملت لنفسي مكان ابتدي اشتغل فيه في نهايه السطر اللي جاي. عندنا 3 اعمده بشتغل فوقيهم 3 عمود زيهم. 1 2 3 واخر فراغ عندي بشتغل فيه عمودين بلفه واحده وعمود ب2 لفه. 1 2 عمود بلفه وواحد بس عمود ب2 لفه في نهايه السطر زي ما احنا شايفين. طبعا عدد الشغل بيبتدي يزيد معايا. احنا كوننا زي ما احنا شايفين قطعة صغيرة، تبتدي قطعة الشال او المساحة اللي معانا بتبتدي تزيد. 2 سلسلة 1 2 والف شغل الناحية التانية. اول فراغ بشتغل فيه 2 عمود بلفة. 1 في نفس الفراغ 2 بعد كده 1 2 3 4 بنشتغل فوق كل عمود منهم عمود كده. 1 2 3 4. هيقابلني اخر فراغين بشغلهم مع بعض تناقص بشكل غرزة الكلاستر، مش بنفس شكل غرزة الكلاستر لان الكلاستر طبعا بيكون فيها اكتر من عمود. لكن هنا يعني نعتبر ان احنا بنعمل تناقص فيها، بس هي نفس طريقة الكلاستر بردك يا بنات. تعال 3 حلقات بلف الخيط واخرج منه مباشرة. بروح بقى اشغل داخل ال5 سلاسل 7 عمود ما بين كل عمود وعمود سلسلة. ما بين يعني قبل العمود الاول مفيش سلاسل تمام، وبعد العمود الاخير مفيش سلاسل كده. سلسلة 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6 سلسلة 7 زي ما احنا شايفين. وصلنا لل7. بنعمل ايه يا بنات بقى؟ السطر اللي قبله اهو ده زي ما احنا شايفين انا بشتغلش فيه، بسيبه لان العمود هنا هيكون جاي جانب العمود ده، واروح في المكان اللي طالع منه العمود دوت يا بنات وادخل، وهتلاقوه ان هو عند السلسلتين اللي هو طبعا كانوا نهاية السطر نهاية الجزء اللي هي فيه المروحة بتاعتي دي. بشغل غرزة منزلق بعد كده 4 سلسلة 1 2 3 4. بصوا بقى هتلاحظوا هي طبعا مش سحر ولا حاجة، هتلاحظوا ان المراوح هتيجي جنب بعضها. بلف شغلي الناحية التانية وفوق اول سلسلة بعمل غرزة حشو. بصوا كأنك انت اشتغلتي الشال كله وبعد كده اشتغلتي ايه الشكل اللي هو الاطار الاخير، على الرغم من ان احنا بنشتغله في نفس الوقت اللي احنا بنشغل فيه الشال من غير اي وجع دماغ او مشاكل. 1 2 3 4 والشال سهل ومش بياخد وقت خالص ولا مجهود ومش بياخد خيوط كتير على فكرة. حشو 1 2 3 4 حشو 1 2 3 4 حشو
عندنا 1 2 3 4 5 6. هنا عندي 1 2 3 4، لسه فاضل 2. 1 2 3 4 حشو فوق السلسلة، 1 2 3 4 حشو فوق السلسلة الأخيرة. وبعد كده هعمل ايه؟ هرتفع سلسلتين، 1 2. وعاوزة اقول لكم على حاجة، ممكن بدل ما اخد الغرزة الأخيرة اعملها حشو، نخليها منزلقة. يعني انا حبيت اشتغلها معاكم حشو عشان بس ايه تشوفوا ان ممكن كده وممكن كده. ممكن حشو وممكن منزلق، ايا كانت الغرزة اللي هتحبي تشتغليها في اخر السطر زي ما انت حابة، تشغليها حشو تشغليها منزلقة، ان في النهاية هتديكي نفس النتيجة. ونرتفع 1 2، وابتدي اشتغل اول غرزتين مع بعض كأني بعمل تناقص. 1 2، ونسحب من الثلاث حلقات. عندي هنا كام عمود بقى؟ 1 2 3 4. لا، احنا في واحد احنا ما دخلناهوش، عفوا يا بنات. ايوه فعلا، العمود الاول اهو، حرف الفيلي كده. لا ثواني، انا عندي هنا ده وده، بعدين 1 2 3 4 5، والغرزة الأخيرة كده صح مظبوط. لا يا بنات، يبقى احنا كنا شغالين صح. هنا دي أول فراغ، 1 2 مع بعض. لازم تدققي في العدد معاكي زي ما أنا عملت كده دلوقتي، علشان خاطر كل حاجة تطلع مظبوطة معانا. 1 2 3 4 5. ودايما في الغرزة الأخيرة احنا عارفين بنشتغل ايه؟ دايما في آخر غرزة بشتغل عمودين بلفة واحدة. ده 1 2، وعمود ب2 لفة. 1 2، والزيادة اللي احنا بنشغلها في آخر فراغ دي يا بنات هي اللي بتديني زيادة في طبعا المساحة بتاعة الشيل. زي ما احنا شايفين، بصوا يبتدي بقى ياخد الشكل معايا قد ايه جميل ومميز وسهل وبسيط في نفس الوقت. فارتفاع سلسلتين، 1 2، الف شغل الناحية التانية. فوق اول فراغ بشغل 2 عمود. 1، خلاص شغلي كله بقى يعتبر تكرار. 2 عمود، بعد كده 1 2 3 4 5 6 أعمدة بشغلهم فوق كل غرزة منهم عمود بلفة واحد. 2 3 4 5 6. وفي كل مرحلة بيبتدي يزيد معاكي عدد الأعمدة زي ما احنا شايفين. 6. في النهاية هيتبقى لي 2 عمود باخدهم مع بعض. 1 2، 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض زي ما احنا شايفين. هبتدي بعد كده اكمل ازاي. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، والف شغل الناحية التانية، وابتدي اول غرزتين بسحبهم مع بعض. 1 2 2، وناخدهم مع بعض. وبعد كده 1 2 3 4 5 6. اخر غرزة بشتغل فيها 2 عمود بلفة واحدة. 1 2، وعمود ب2 لفة في نفس الفراغ. بلف شغل الناحية التانية، وبرتفع طبعا في البداية سلسلتين، والف الناحية التانية. اول فراغ زي ما احنا عارفين خلاص بقى 2 عمود في نفس الفراغ. هنا بقى عندي العدد الغرز، نعد 1 2 3 4 5 6 7، واخر غرزتين بنشغلهم مع بعض. وطبعا بنلاحظ ان احنا في كل مجموعة بنزودها بنزيد في عدد الاعمدة. المرة دي يكون عندي 7 عمود على 7 عمود. 1 2، عفوا
بسم الله الرحمن الرحيم. 3 4 5 بسم الله 6 7. بعد ما اشتغلنا 7 دايما اخر فراغين بردك يا بنات من غير ما تعدي، انا بس بعد معاكم عشان اعرفكم العدد كان ايه وبقى ايه. لكن انت حتى لو مش هتعدي هتبص تلاقي عندك لما توصلي لاخر فراغين بتاخديهم الاتنين مع بعض. 1 2. طيب احنا تحت كنا عاملين ال5 سلسلة اللي ارتفعنا بيهم، بحيث ان احنا لما نوصل لنهاية السطر ده احنا عارفين بنعمل ايه. ببتدي بقى اشتغل الاطار الاخير اللي هي طبعا الشراشيب بتاعتي او الكورنيش بتاعي زي ما احنا شايفين. انا بسميها شراشيب، بس هي احنا عارفين طبعا هي مش الشراشيب المقصودة اللي هي ده بنلف خيط ونقصقصه ونعمل شراشيب، لا دي كورنيش كده بسيط، اطار اخير كأننا بنشغله حتى لوحده. 7 عمود، ما بين كل عمود وعمود سلسلة. 1 وسلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7. قبل رقم 1 وبعد الأخير مفيش سلاسل. طبعا أنا هنا لما باجي هنا وأنا واقفة في الشكل ده هبص الاقي ان انا لما بميل الابره بتاعتي كده هلاقي ان العمود ده جنب العمود ده، فما ينفعش اشتغل في المكان هنا. هوصل فين بقى؟ انا عايزه اروح للمكان اللي واقف عنده الابره بتاعتي اهي. شايفين المكان اهو؟ لما بجيب ابرتي كده هلاقي ان سن الابره بتاعي واقف في المكان ده، اللي هو المكان اللي طالع منه العمود الاخير. بدخل واسحب غرزه منزلقه، وهو نفس المكان اللي هتلاقوه قمه السلسلتين اللي احنا طبعا كنا بنشتغلهم في بدايه السطر اللي تحت ده. تمام يا بنات. 4 سلسلة بقى. بسم الله. 1 2 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو دايما كده يعكنن علينا. 3 4. ربنا يكفينا شر يا رب. اللهم أني أعوذ بك من الشيطان الرجيم. 4 سلاسل فوق السلسلة حشو. 1 2 3 4، والسلسلة اللي بعدها حشو. 6 مرات بنكون 4 سلاسل حشو. 1 2 3 4 كده، دي رقم 1 2 3. 1 2 3 4 كده رابع مرة. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 بقى عندي كده 1 2 3 4 5، ودي رقم 6 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هبتدي بقى ايه زي ما قلت لكم، يعني اما نقفل بغرزة حشو او غرزة منزلقة، ايهما افضل. انا بفضل دايما ان احنا نقفل بمنزلقة، بس الاتنين تمام. سلسلتين 1 2، وبعد كده اشتغل الغرزتين اللي في الاول مع بعض. 1 2 وخلاص. خطواتي بقى لغايه ما اخلص الشال كله زي ما قلت لكم في البدايه بتكون هي كلها واحده كده. 1 2 3 4 5 6 7 زي ما احنا شايفين. وبقى عندي كام؟ بقى عندي 2 اهم. لسه بشتغل 1 كمان يبقوا 8. وفي اخر عمود بس بنشتغل دايما ايه يا بنات؟ 2 عمود بلفة واحدة وعمود ب2 لفة. 1 2 1 بس عمود ب2 لفة. وخلاص بقى ببتدي اكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل. الشال طبعا بتاعي بيكون جاي بميل كده شوية زي ما احنا شايفين قد ايه جميل ومميز. هبتدي ارتفع سلسلتين واشتغل في اول فراغ عندي هنا
بنشتغل 2 عمود بلفة، وبعد كده بشتغل على الأعمدة كل عمود عمود ما عدا الاتنين اللي في الآخر بشتغل عليهم 2 عمود بلفة، وفي النهاية بشتغل 5 سلسلة، وبرجع بقى أكرر نفس المراحل اللي احنا بنشتغلها زي ما احنا شايفين مع بعض. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، وزي ما قلت لكم بتفضلي تشتغلي لغاية ما الطول بقى من هنا لغاية الآخر بيكون 160 سنتي، أما العرض دوت بيكون 58 سنتي أو 60 سنتي، يعني على حسب ما يطلع معاكي. دي كانت فكرتي النهارده، اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.